D'accord، نيفك كيما نيفها بعد. ربي يبارك. الاخر. يبارك فيك. تنفذي احكام، انت تنفذي احكام. انت OK. قولي اروح، انت اصلا مطبقه حكم. بصح ماشي راك. احكام قاصحين، احكام شوية شوية. انا احكامي احكام سلخ، اقسم بالله احكامي سلخ. OK معليش. ايوه، ربي يبارك. والله قاعدة دير ان شاء الله. يسمى راكي كيما هكا راكي دايرة. كبسوا كبسوا راكم هنا كبسوا. راكي تعلميهم درك، تعلميهم كيفاش يديروا ال fond de teint توا. ايه. تعلمي لا ماشي كيفاش. نعلم غير هكا نفحت لي. ايه ربي يبارك. ودوك واش راكي دايرة ال fond de teint توا؟ دايرة غير fond de teint. ربي يبارك. انا يبارك. طيب والله ماهيش خدمة طول. سبحان الله سبحان الله. شوف سبحان، عندها قبول من مولانا الطفلة هذه. شوف سبحان الله، ابتسامة في وجه اخيك صدقه. سبحان الله، الانسان اللي يبتسم ليك كاين قادرة تكون دير في الميكاج نتاعها وتقعد ساكته، بصح شوف كي تضحك البشاشه زينة. اضحك برك، اضحك وخليها على ربي كيما جات جات. ربي يحفظك. باينة. واه. ديري كيما بناء ما شاء الله. فوضوي. والله غير بناء فوضوي. تعرفي من تفكريني بانوش مافيا، ثقة عندك مليار. أوي. والله تفكريني بانوش مافيا، كي نسقسي يقول لي انا الثقة عندي مليار، واثق من نفسي. ثقتك بنفسك خلاتني اعجب فيكي، اعجب فيكي. انا نبغي الناس اللي عندهم الثقة في النفس، نبدا قلبي يدير طربق طربق. لك ثقة هنا ذا الوقت ما تكون شباب، ما كاش اللي يدير لك ثقة، كامل يهبطوا من قيمتك. لازم دير ثقة لروحك باش الناس دير لك قيمة. يعطيك الصحة، نستعرف بك. انت normalement تكوني مرشدة مرشدة نفسانية، مرشدة اجتماعية. هاي. ال triple يا جماعة، triple triple، خلي أم البث يتروبل. يلا كبسوا كبسوا. الله أكبر، الكمال لله، الجمال جمال الأخلاق والحكايات. يا ربي يحفظك. أيوه هولندا welcome. والله الناس ملاح الطفلة هذه ما شاء الله، والله غير يا جماعة ضيفوها، والله إنسانة ما شاء الله، ربي يبارك عليها، الله يحفظها ويبارك فيها. يبارك فيك. من الحاجة واحدة ما تتبعوهاش كي دير الميكاج، أقسم بالله تديكم 60 داهية. OK نوال أنا جاي. مازال ما كملتش. OK قولوا لنوال درك نجي نسلخها. حميدة أونز يا خويا، حميدة راه متهور بالطائرات الورقية تحلق فوق الأجواء الجزائرية. وهلا مجيد. OK دروك دوك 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 يا جماعة، يا جماعة شوف دوك تجي نوال ياك، كبسوا على وجهي trois fois، أقسم بالله العظيم راهي أحكام سلخ. لا في شور لازم تليفون تسخن، لازم تليفون تخرجوا لها القلب نتاعها، تحس باللي الليلة راهي خدمت صح. شكون هي لوبي؟ اسمعي انت تخدمي العرايس صح، تخدمي الميكاج تاع العرايس؟ كنت بكري دوكا حبست، mais ان شاء الله نعاود نرجع نخدم ان شاء الله، بصح مازال. ربي و normal دوك العرايس كل اللي خدمتيهم ما طلقوش؟ وانا غير متزوجين وراهم بولادهم الله يبارك ما شاء الله، راهم غاية الغاية، قعدت غير انا، كاع زوجتهم وقعدت انا. ايوا ربي يبارك. سما الميكاج تاعك خرج عليهم ça va. والله لا يفرج عليهم. ربي يبارك. يبارك فيك. OK.